نمر إلى التفاصيل بطبيعة الحال، قراءة المؤشرات والتعقيب عليها ومجموعة من الملاحظات انطلاقا طبعا من خبرتكم ومن تخصصاتكم أستاذ عبد العزيز بديس. إذن أستاذ عبد العزيز، نمر إلى المؤشرات ربما الماكرو اقتصادية الواردة في هذا المشروع، وتفضل الأستاذ عبدو بذكر البعض منها. نسبة نمو 3.2 يا كأستاذ، هذا هو الرقم الوارد في مشروع قانون المالية. 70 مليون قنطار الانتاج الفلاحي توقعات، يعني ثمن البرميل ديال البترول اعتقد 68. ما قراءتكم استاذي الكريم لهذه المؤشرات ايضا الوارده في مشروع قانون الماليه، وهي كتبقى فرضيات طبعا هذه الفرضيات استاذ عبد الحق لا يمكن فصلها عن الاطار المرجعي الذي تنطلق منه الحكومه في اعداد هذا المشروع قانون الماليه، لان لابد هناك مرجعيه تؤطر هذا المشروع طبعا. والإطار المرجعي طبعا بالدرجة الأولى هو الخطاب الملكية السامية، وكذلك التوجيهات الملكية والمشروع الحكومي. البرنامج الحكومي 2016-2021 هو المرجع الآخر لهذا المشروع. التزامات البرنامج الحكومي. نعم، التزامات الحكومة في برنامجها للولاية الحالية. إذا رجعنا إلى هذا الإطار المرجعي ونلاحظ بأن المؤشرات والطموحات والأهداف الواردة في هذا البرنامج لا ترقى لا إلى مستوى الخطط الملكية ولا إلى مستوى طموحات البرنامج الحكومي وإلى الانتظارات الساكنة ولا إلى انتظارات المواطنين اللي لا يمكن وصلها لا على الخطط الملكية ولا على البرنامج الحكومي. تماما. كيف ذلك؟ الخطط الملكية تؤكد أكثر من مرة خاصة في الفترات الأخيرة 20 غوش تعيد العرش والأمام البرلمان في الدورة الخريفية الأخيرة، تؤكد على ضرورة رفع وتيرة النمو من أجل إعطاء فرص للشباب والتشغيل، ومن أجل رفع والاستجابة إلى تطلعات المواطنين في الجانب الاجتماعي من صحة وتعليم وتشغيل إلى غير ذلك. لا نرى هذا ينعكس في هذا المشروع. والأخطر من هذا هو أن البرنامج الحكومي الذي هو أعدته الحكومة نفسها وضعت كهدف أساسي لهذا البرنامج لهذه المدة هو اللحاق، أن يلحق المغرب بنادي الدول الصاعدة. ومعلوم أن من أجل الالتحاق بهذا النادي وأن يصبح المغرب بلد صاعد ودولة صاعدة لا بد أن يحقق معدل نمو مرتفع ولمدة طويلة. يعني معدل النمو لا يقل على 6-7% سنويا ولمدة لا تقل على 15-20 سنة متتالية. هذا معطى واحد المجموعة الاقتصاديين المغاربة قالوا بدي إلى بغينا نرفعوا العجز ديال الميزانية، يعني نقلصوا العجز ديال الميزانية، وهذا وارد في البرنامج الحكومي أستاذ. يقولون هاد الخبراء الاقتصاديين أنه إذا بغينا هذا الهدف خاص نحققوا نمو ديال 7% على مدى 15 سنة. نعم. فإذا حتى هذا الهدف ديال اللحاق بالدول الصاعدة يتطلب هذا المعطى أساسي فيه. إذا قارنا هذا الهدف اللي هو مسطر في البرنامج الحكومي والذي وضعت له الحكومة آنذاك هدف تحقيق معدل النمو ما بين 4.5% و 5.5% سنويا، وإن كان هذا المعدل نفسه لا يرقى إلى هذا الطموح ديال الدول الصاعدة أو دولة صاعدة، فما بالك عندما نتحدث في هذا المشروع على معدل نمو لا يتجاوز 3.2%. هو لا يرقى لا إلى مستوى الطموحات البرنامج الحكومي ولا إلى مستوى الهدف البرنامج الحكومي اللي هو الالتحاق بالدول الصاعدة. وكذلك لا يمكن الاستجابة للمطالب الملحة للمواطنين في الجانب الاجتماعي بمعدل نمو كهذا أبدا لا يمكن. فإذا هو معدل نمو ضعيف، بل الأكثر من ذلك هو ضعيف، ولاحظنا أنه في السنين الأخيرة هو ضعيف وفي تنازل منحى تنازلي بحيث أننا في سنة 2018 السنة الماضية فقط كان معدل النمو 3.5%. تماما. في 2017 اللي قبلها 4.1. إذا انتقلنا من 4.1 ل 3.5 والآن 3.2 كتوقع قد نحققه وقد لا نحققه. فإذا دولة تعيش إكراهات ومشاكل اجتماعية جمة وتحقق نمو اقتصادي ضعيف وفي تنازل، هذه وضعية لا يمكن أن تبشر بخير. وضعية طبعا لا يمكن
أن تكون مشجعة. إذا هذا الفرضية أستاذي هذا 3.2% بمعنى يقلص من هامش تحرك الحكومة يعني. طبعا ليس فقط من تحرك الحكومة، البلد ككل. البلد ككل راه مرهون، لا يمكن، لأن معدل النمو، ما معنى معدل النمو؟ هو واحد الوتيرة اقتصادية، واحد النشاط اقتصادي في التجارة، في الصناعة، في الفلاحة، في الخدمات، في الجانب المالي، تعطي واحد الديناميكية في البلد بحيث أنها تستوعب الطاقات الموجودة وتخلق من الثروة ما يوزع على المواطنين لتلبية حاجاتهم الأساسية. عندما يكون معدل النمو 3.2 لتذكير الساعة نحق بأن في الاقتصاد العالمي النمو الاقتصادي العالمي المتوقع الذي تحقق في 2018 هو 3.7%. عندما يكون معدل النمو على الصعيد العالمي أعلى من معدل النمو على مستوى دولة كالمغرب، لأن مقبول من دولة متقدمة أن يكون معدل نموها ضعيف نسبيا، لأنها حققت الأمور الأساسية في البلد من بنية تحتية، طرق، مطارات، ميناءات، تعليم، جامعات، مستشفيات إلى غير ذلك، كلها متوفرة، كتبقى غير العناية والصيانة وكذا إلى غير ذلك. أما عندما تكون الدولة عبارة عن ورش مفتوح، كل شيء نحتاج إلى أن نبنيه، المستشفيات، المدارس، الموارد البشرية، وكل شيء، معدل النمو لابد أن يكون مرتفعا وبكثير على معدل النمو العالمي. فإذا هذا معدل النمو 3.2 أقل من الهدف المستنطر في الحكومة في برنامجها الحكومي، وأقل من معدل النمو المحقق على الصعيد العالمي، وطبعا أقل من طموحات ومن التحديات الاجتماعية والمطالب الملحة للمجتمع. معدل العجز متحكم به نسبيا 3.3 مع احتساب مداخل الخوصصة، وإلا فهو 3.7 بدون احتساب مداخل الخوصصة. واحتاج مؤسسة الخوصصة غير واردة أستاذ، لم يتم ذكر اسمها يعني. نعم، لا شخصيا لم أجد آثار لهذه المؤسسة التي هي مبرمجة للخوصصة، ولكن في كيفما كان الحال للتذكير بأنه في 2018 كان متوقع أن ينزل معدل العجز الميزانية إلى 3% من الناتج الداخلي الخام، ولكن خلال أسبوع هذه أو أسبوعين تمت مراجعة انطلاقا من المعطيات الحقيقية مراجعة هذا المعدل، ويتحدثون الآن على 3.8% من الدخل الوطني الخام أو الوطني الخام كمعدل للعجز، بمعنى أن هناك تفاقم للعجز انتقلنا حتى 3.3%. هذه الوضعية وهذه المؤشرات محصول الزراعي ماشي مشكل. شخصيا أنا أعتبر بأنه 70 مليون قنطار دائما هذا معدل سواء كان جاب الله عاود سنة في لحية مزيانة كيطلع ل 103 بحال هذه السنة كانت 103 أو يهبط شوية ماشي مشكل، ولكن هذا التخوف عندي فيما يخص أسعار النفط. لأن لاحظنا أن مشروع قانون المالية لم يعد يعطي تلك الأهمية لسعر النفط، لأنه بما أن صندوق المقاصة الآن تم التخلص منه، بقي فقط غاز البوطان والسكر والدقيق، هذا كيخليهم ما كيتكلموش بزاف على المسألة ديال النفط، وإلا فإن ارتفاع وحتى 160 تعديناها طبيعة الحال، فإن هذا الارتفاع سعر النفط الصعيد العالمي يؤثر ماشي فقط على الميزانية الدولة، القدرة الشرائية، يؤثر على القدرة الشرائية، وهذه مسألة أساسية، لأن جميع المنتجات راه بدات الآن، الزيادة في النفط، الزيادة في الخضار، الزيادة في الفواكه إلى غير ذلك. هذه الوضعية كتقتضي أننا كان خصنا، كنت شخصيا أنتظر من قانون المالية أن يأتي بإجراءات استثنائية، إجراءات قد أصفها بأنها ثورية من أجل التغلب على هذه الوضعية، وإلا فهذه الوضعية هذه الإجراءات الحالية هي عادية جدا. نعم، وسميتي قبل ما ينطلق الحوار معكم أستاذ يجب أن يكون مشروع قانون استثنائي يعني. استثنائي، نعم طبعا لأنه وضعية استثنائية. لأنه وضعية استثنائية.